ليك ليك والله معهم حق يا مرة، حرقوا سلافنا بهالدوخين، ولادنا عم بتموت بالامراض من ورا هالدوخين. لك لك هالمعمل مش مطابق ولا نتف المواصفات. ايه والله ايه والله. هالدوخين جابوا لنا اخرتنا نحن واولادنا. دولة بلا ضمير. بابا فرجي الماما كيف صرت تعمل بالون بالارجيله. عن جد ماما؟ ايه فرجيها. شو هالصبي هيدا؟ برافو ماما. بيي قلت لك 100 مرة بتحبس نفسك 5 ثواني بترجع بتطلعها تيفلش معك البالون. يلا 5 ثواني احبس جوا. ايه بس احبسوا احبسوا. يلا مامي.